باو الغدرة. فوق فوق فوق. والله يا حرام عليك يا مصطفى لو. اي شافوا لعبة قالوا كل الناس يعرفوه، صدر بلعب تلقوه بيرد من جنبه اخوه، واثق الخطوة انا ماشي ملك، ما يهمني البوتات انا الافضل امتلك، لا تلعب معاي بثواني تنجلد جلد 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 جلد. السلام عليكم، شلونكم؟ ان شاء الله تكونون بخير. قبل لا نبدا المقطع شباب لا تنسون تخلون لايك اذا حابين تدعموني، واكتب تعليق حلو مثلك، ورابط قناة حيدر ايباء اللي هو جاي بث وياي موجود بالوصف، ورابط قناة اخويا همينة حمودي كاسبر هم موجودة بالوصف. فالفيديو عبارة عن شنو؟ عن اقوى سلاح rush بالمواجهة القريبة اللي هي الاوزي. اقوى سلاح راح تشوفه. ليش؟ جرب المستودع انزل هسه، من حيث السرعة مالته الرمي مالته كلش سريع، فيعتبر اقوى سلاح من قريب. يعني حتى لو تواجه ابو جروزة، ابو M7، PKC، كلها راح تغلبها، بس شنو؟ يكون الطلق ما تضيعه، العيب مالته الطلق، فاذا الطلق تضيعه راح هي تنتهي انت. فخليكم ويا هذا الفيديو، اذا عجبكم شباب لا تنسون لايك. احبكم، مع السلامة. الرمان خلصي. حيدر are you ready؟ راح اطب البتاع. تعال تعال تعال. كله كله هزه هزه. نعم ننزل. وراك فوقي تركض. وراك كافي نزلنا راح نتفضلنا. وراك قدامنا. شهد. يوم العار ابو عين. خلصوا، بقى التيم الثاني. هذا ورا الشجرة، ورا الشجرة. هاي رمانة. لا اختر. لك لك لك، شلون طيب؟ يخسون، وقعت اثنين. والدخاني ده. شنو الدخاني يا حيدر؟ Enemies ahead. I got supplies. شنو ذول؟ ايش بيك وين؟ تيمي. ايه روح روح روح. تقوى تقوى. دوس دوس دوس. ال ping 396. لا. انزل بشرف. حيدر ارمي، حيدر حيدر. قاعد بدل PKC، قاعد بدل فيه ارمي جعفر. لا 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 خراب عنه. دا اسحب رمانتي. حيدر ارمي. وراك بيرد. ارمي. نارين نارين دير بالك. الشمرة يا القنبلة. اي طاح. ما طلع برا يمكن. لا حيدر هذا. ترى عندهم واحد knock حيدر. واحد يشمر بالغرفة وواحد يشمر بالهاي برا. اوقف اوقف حيدر حيدر، ظل ارمي ظل ارمي ظل ارمي. انشمري. لا بيت ذاك بالسطح بالسطح. اي طاح واحد بالرمانة. راح حيدر. الأخير كفو. قاعد ترى اليوم. الله يا ما الخطية. السلام عليكم. ولا نزلوا من البيت، شلبوا بيه فوق. ما يقدرون ينزلون، غير نلزمها احنا من جوا لازمينها. انا مركز على الصوت من جوا بس كنت هناك اسحب رمانه والنت يسحب وبشارة. team بال hangar ورا الحائط. كان يرمي. تمام تمام. على البيت، على البيت الازرق على مود نلزم الدرجة احنا بس. والله خلينا نبقى بهذا هسه. كفو كفو. واحد هناك بالبيت الاحمر يمكن. هو كان يشوفني يعني لازم بهذا البيت. هذا ابو المني وين؟ ابو المني هناك. تعال تعال خلينا نبوش. تعال. يبير ذاك كان بصفحة شفته؟ لا تعال تعال هيدا. واحد knock. ايه تعال. واحد knock. يا طلع علي. هذا واحد بيرد ورا. تدري شنو صعد لك؟ طلقة واحدة بال UM بال UZI. بس هاي موتني. ارجوك لا. بيرد صار ولا واحد وخلص. خلص شاجور. ما؟ بيرد صار ولا واحد من عندهم وخلص شاجور. يوسف خلص له هو. لا يوسف خلص. ذاك شنو؟ شو تقولوا من يفوز؟ كفو كفوك. انا ساد المايك واحكي وما ادري. يا اعجاب بحد ذاته بلعبك ما يخليك اقوى مني، كامل اقوى منكم كلكم في ليش تلزق فهمني كذي كذي الارقام بتي على حسب ابداعي، واذا بلعب ما كبرت حق جمهوركم انتو شقد تحتي، ازيد احباطك شلون صح كلامك، امس انا معجب اليوم انا جلادك.